هلو بنات، شلونكم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. حبيت أعرفكم عن نفسي. أني أم هبة من بغداد وعمري 29. عندي قناتي منوعات، أسوي فلوقات أو رسم. انتو شو تحبون تريدون أسوي لكم الرسم؟ أنا أكثر شي أحب الرسم. إذا تريدون أسوي لكم مناظر طبيعية، أصور لكم أو أي شي. أتمنى تفعلون الجرس وتكتبولي بالتعليقات شو تحبون من الفيديوهات اللي أسويها، أو انتو شو تحبون إنه أسوي لكم فيديوهات. وإن شاء الله تعجبكم قناتي. لا تنسون إن تشتركون بقناتي وتشجعوني وتخلولي لايكات حتى أوصل وتكبر قناتي بوجودكم يا أحلى ناس. وبعد شو أقول لكم، اليوم حبيت أحكي وياكم وأعرفكم. أني المفروض من زمان أعرفكم عن نفسي وهاي، بس ما يصير لي فرصة حتى أحكي بالفيديو. بس اليوم قلت لازم أحكي وأقول لكم إنه أني عراقية، شي أكيد، وأم متزوجة وعندي بنات اثنين. فأحب سويت هاي القناة حتى يعني أصور الشغلات الحلوة بالحياة اللي أسويها وتظل ذكرى.